اي محمود. هلا خيي، الله يسلمك يا رب. عنك، كيف الصحة؟ اهلا وسهلا خيي جعفورة، هلا بالغالي، الله لك جاب الغالي. بدك شربنا متي؟ بنشرب نشرب، تفضل، وهي احلى كاس متي بس معنا مصاصات. حاسب الحساب. احلى زين مصاصات مشوار. الله. شو ناقصك الصح؟ معنا زبدة سكر، نقدم لك سكر. انا زبدة سكر. صاحب كفو. والله يا خيي في غير هالكاس المتي بتحب تشرب لحالك؟ اشرب اذا بيطوعك ضميرك يعني. شو مفكرني هرتوتي انا؟ دزين 12 ب 12، احلى كاسات ضد الكسر. اصلي. يا والله يا اخي هيك صار. الوالد عم يدق. ايه بيي، كيفك؟ شو اخبارك؟ والله عن شاب صاحبي هون بالحارة، والله ماني حاطه صامي، والله مالي 7 ساعات هون. يلا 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 جاي انا جاي. محمود خيي، كاس المتة لساتها جديدة، خليها لبكره. مالك زمان قاعد؟ ما هي 7 ساعات يا زلمه، ما بعرف شو شو 7 ساعات مش؟ الله يا اخي. الله يسر. Bye. Surprise motherfucker. هرتون. لا بالحموضه احلى.